الطيور، كل إنسان يعشق رؤية الطيور بغض النظر عن نوعها، هل هي متوحشة هل هي غير متوحشة. عندما نرى طائر نقول سبحان الله، عندما نرى طيور نقول سبحان الله، تقع في قلوبنا السعادة. هنا إخواني وأخواتي ما للكثير من المفسرين. طبعا لو أخذنا كل طائر بنوعه وماذا يدل عليه أو يعني، لن تكفي لا حلقة ولا 10 ولا 100 ولا 1000 حلقة. يعني أنت كل شيء له معنى وله دلالة. هنا ما جدير بالذكر إخواني وأخواتي أننا لا ننظر للشيء بشكله المادي، لا ننظر للأشياء التي نراها في الأحلام والرموز بشكلها المادي. يعني هذا ما يقع عند الكثيرين بعض الصعوبة في الفهم أو الاستيعاب. يقول لك يعني كيف أنا أرى في الحلم قطار أو سيارة أو طائر وأنت تجيب لي معناته قوة أو زواج أو ما إلى ذلك. لا يؤخذ بشكله المادي أبدا، بل يؤخذ بما يوحي إليه. إذا لا يؤخذ بشكل مادي بل يؤخذ بشكل روحاني بحت. يعني مثلا الطائر الصقر لا تنظر إليه كأنه طائر ويطير في السماء، انظر إلى قوته، إلى شجاعته، إلى قوة نظره، إلى إمكانياته، إلى درجته بين الطيور. هنا يؤخذ الحلم من الدلالات المتقاربة أو المتوافقة مع حالة الشخص. هل هو يحتاج إلى القوة؟ هل هو يحتاج إلى الدرجة الارتقاء؟ هل هو يحتاج إلى الحب؟ هنا يؤخذ من هذا الرمز ما هو مشابه ومتقارب مع حالة الرائي. بالنسبة لنا ما يهمنا أن الطيور عادة ما تدل على الروح، وتدل الحمام ويدل الهدهد على الأخبار. هؤلاء الطيران بالذات الحمام والهدهد أكثر طائران يدلان في الأحلام على الأخبار، ويكون حالهم يشكل الخبر. موت الطائر الهدهد أو الحمام ربما يدل على ضياع خبر، خروج الطائر من الجسد دلالة بأن ربما هذا الشخص تعرض إلى مشكلة. وهكذا الأمر يا إخوان يا أخوات يتوسع حسب نوع الطائر وطبيعته وبنيته.